السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناة تحديات المرأة العاملة سامي سارة. اليوم جيتكم بوصفة الفرomاج. انا باش نديرو حاجه الاولى الفرomاج سي نوفو دو لي. دونك انا حندير 2 لتر، زوج لترات تاع حليب. انا نخليوهم يروبو ناتورالمون. واللي مقلقه نقولها كيفاش دير باش يروب لها غابيدمون. دونك انا نبداها اليوم نخليه à température ambiante. دونك نخليه في الكوزينه حتى وين يروب، من بعد نولي لكم نهار يروب نولي لكم وندير وصفه تاع الفرomاج. هاوديك ندير 2 لتر. نغطيه ونخليه نهار يروب نولي لكم. هاوليك بعد ما راب الحليب تاعنا اليوم نكملوا الوصفات تاعنا معاكم. ما نكذبش عليكم، انا غير نقول لكم غير كي شفت هكايا هذا الرايب هذايا يشهي هكايا جاي فريمون، كنت حنق. شوفوا شحال شباب، كنت حنقلبها مسفوف. معليش نقول معاك بدلت راي معاك، قلت لا من الاول نويتو الفرomاج نوري لهم كيفاش نديرو فرomاج. ايبا نكملوها فرomاج واش عليه. دوكا شعلتلو سور ان فو تري دو بلا عقل. هاوليك شعلتلوش بزاف. هذاك الحليب والماء تاعو ينفصل فريمون، ينفصل مليح باش نقدروا. الو مع الاول فو با تخلطوه بزاف، ديروا له غير هكايا قيس ما يرفد الغليه تاعو الاولى ومعاك نصفيوه. هاوليك شوف راهو ديجا بدا باسكو كنت هاوليك فوالا. دونك واش نسحقوا في هذه الوصفه؟ قلت لكم نسحقوا ان ياغورت ناتور نديروه له دوكا. نسحق ان ياغورت ناتور نديرو مع هاوليك نديرو مع هذاك الحليب باش نزيد له مليح في لا فيرمونطاسيون تاعو. هاوليك بيان كي لي بيان فيرمونتي. نسحقو اون بلاكيت دو فرomاج. اللي ما عندهاش هاد لا بلاكيت دو فرomاج تقدر تستعمل 3 فرomاج اون بورسيون تريانغل هادوك. وهدايا نسحقو شويه مي الو فريمون شويه. وعلاه؟ سي بور دوني لو غو. دونك اللي حبت شيدار غنمي دو شيدار، اللي حبت غرويير غنمي دو غرويير، اللي حبت لو فرomاج روج غنمي دو فرomاج روج بور افوار لو غو تاع هذاك لو فرomاج. في هاد لو فرomاج تاعنا نسحقو اون كويير كافي دو بيكربونات وشويه ملح ابري. هاوليك راهو يزيد يسخن. شوفوا بدات لا فابور تخرج. نمسو غير منا ما نخلطوش وبا نخلطو. هاوليك نديرو برك هنا على الحواف باش ما يلصقش. نكملوا هاد العمليه حتى وين يرفد الغليه تاعو الاولى ونطفيولو. سي نخليوه ان بلوك ومعاك لي نخلطوه. ويسيي دو رابروشي لا كاميرا باش تشوفوا بلي بدا يرفد الغليه. سي سكي فا نو بيرميتر باش يتعقم. فوالا باش تشوفوا مليح. فوالا كيفاش هذاك الماء. فوالا سي بون. دونك شفتو كومون الا كومونسي هذاك غير يبدا يدير هكا نطفيولو سي بون. دوكا بعد ما رفد الغليه تاعو الاولى نطفيلو هكايا شويه دابور سا. فوالا صون فريمون لا فيرمونطاسيون سي بون. نطفيلو ونخليه 10 دقائق حتى ل4 ساعه باش يبرد شويه ويطلق فريمون يطلق روحو. هاوليك الفرماج تاعنا بعد ما خليته حوالي 10 دقائق حتى ل4 ساعه يريح. دوكا نصفيوه. راه لازم نجيبو هدايا رقيق، يكون فريمون رقيق. سينو اللي ما عندهاش تجيب كومبريس ستيريليزي الكبيره وتسبقها هي ودير عليه. واللي حبت تريب لها غابيدمون الحليب تاعها دير مغير فاغل في شاك لتر حليب ولا دير في بلاصتو القارص.
دونك بعد ما كملنا حطينا كاع هذاك الحليب لهنايا بهذاك المصل، نصفيوه مليح مليح. هاوليك خليوه نسيو نصفيوه مليح مليح. في الصفايه تكون رقيقه، اللي ما عندها صفايه رقيقه تقدر تستعمل كومبريس ستيريليزي. بعد ما قطر كاع هذاك الحليب تاعنا، دوك نحطوه في هاد لا مارميت. دو بريفيرونس خيرو اون مارميت اللي ما تلصقش اونتي اديزيف باش نقدروا نخلطوه بالعقل وما يلصقناش. دونك نحط هدايا كاع هنايا. شفتوا شحال زاد قطر؟ فوالا هاوليك نزيد له هذاك لو فرomage. قلت لكم اللي ما عندهاش هذا الفرomage تقدر تيليزي لو فرomage اون بورسيون، تقدر دير 3 حتى ل 4. نحطو هنايا تجانسو مليح. هنايا درت له هذاك البيكربونات. اسمح لي غير الفرomage تاعنا هذا كريمي. شوفوا غير ندير له البيكربونات هنا راه رايح يسكن تفاعل، وندير له الملح باش ما يجيناش سالط. هاوليك شوفوا غير درت له هاو بدا واحد التفاعل. دوكا نقعد ندير له هكا حتى لوين نشفو مليح، ونزيد له هذاك لو فرomage. لو شويه فرomage قلت لكم هنا تخيروا يا شيدار يا فرomage روج يا غرويير، جوست شويه باش هو هدايا اللي راه رايح يمد لو غو تاع لو فرomage اللي حبيتوه لهاد لو فرomage. فوالا انا سا سكو جو في كي نحب شيدار ولا فرomage روج ولا غرويير سا سكو جو في. فوالا نقعد نخلط فيه حتى لوين يتجانسو مليح هادوك لي فرomage اللي درت لهم. en même temps شفتوا ما درتش une grande quantité، c'est juste شويه هكذايا. en même temps راني نشف فيه، en même temps راني نخلط في المكونات. فوالا دونك نكمل نشفو مليح ومعاك نوريه لكم. هاوليك بعد ما نشفناه بيان بوندون ابوبري 10 minutes، دوك ديريكتومون نحطو في هاد لي غامكان. عندي هذا وهذا نشوف. فوالا انا هنا راني غطيته، من الاحسن ما تغطيوهش، خليوه حتى لوين يبرد يخرج مليح هذيك لا فابور تاعو باش تغطيوه وتحطوه في الفريجيدير. الو بدلت، كنت حاب في الاول ندير لكم في زوج مدورين، جي شونجي دافي قلت ندير لهم واحد مدوره، وحده مدوره وحده كاري باش نشوفوا لو ريزولتا ابري. نخلي هكذاك في الفريجي اللي برد قبل وحده، ومعاك نحطوه في الفريجيدير ومعاك نوري لكم لو ريزولتا ان شاء الله. هاوليك يا بنات بعد ما حطيناه في الفريجيدير بعد ما برد لنا. بون هذا حطيته بيسك حطيته شويه في الكونجيلاتور باش نقدر نرابيه. هاوليك لا تيكستور تاعو نخليها لكم هذه باسكو كيما قعد في الفريجيدير. هاوليك كيما قلت لكم باش تنجح لكم مليح مليح الوصفه. هاوليك يفوت تنشفوه مليح، انا ما نشفتوش مليح مي يفوت تنشفوه مليح باش تنجح لكم الوصفه. غادي شويه في الكونجيلاتور شوفوا هاوليك هاد البلاستيك ديالو هنايا. هذا حطيتو شويه في الكونجيلاتور هكذا باش ما نغلط الاخوات تاعي يشوفوا. فوالا كيما هذا درتو سبيسيالمون باش تشوفوه، سي جوست بور فوار لو فرomage. ونخليه في الفوق تبقي 20 مينوت. هاوليك يا البنات راه طاب هذاك لو غراتان تاعنا. درت هاد لو ميني غراتان جوست باش تشوفوا بلي راني جربته وتكون عندكم اون ايدي. فوالا دونك نورمالمون راهي ناجحه. شوفوا ها هذه كلير ليماج راه مازال يبقبق تحمر ذاب هذاك الفرomage. فوالا هذا ما بقى نقول لكم غير شهيتكم ان شاء الله في الجنه. تبقاو على خير والى الملتقى باذن الله.